ما شاء الله ما شاء الله. شاب مش قاطع عليكن مثله من قبل. وحلقة بهضمتها بعد ما صار. مواهبه مقتلة بعضها. Et si tu n'existes pas, ce sera pourquoi t'existerais. Prends ton temps à mon temps. ليطقطق لكم خواصركن من الضحك. والشاب التاني سوسح البنات. انت لا الحكيم ولا الدواء، انت المرض بذاته. فقير غني متكل على امه متكل على بيه، انا باكله اكل ولا انا ما عندي مشكلة يخزق فيني صراحة. والتالت قولكن قطف. هيدا اسمه الطرقه اللئيمه. Take me out نقشة. شاب حليوه ومع مصاري. الأحد 9:30 المساء على LBCI وال LDC.